الازرق او السمائي. اي الازرق. وهم باقي 4 اظرف، الازرق والاخضر والوردي والاصفر. الازرق. الازرق. يا آلاء، احسن شيء سويتي من اختاريتيني، احلى خطوة. انا هسه اقول لكم اهل المحل. اي يلا تعالوا تعالوا. ليش؟ يا آلاء، الف مبروك يا آلاء، ربحتي ويانا الليرة ذهب. حلوة حلوة، الف مبروك. الف الف مبروك آلاء.